كلكم كنتوا تسألون قصتي شنو. والله العظيم هذا الفيديو اللي نزل، والله العظيم لأنه هو رجلي والقرآن أنا سويت. هو قبل الخطوبة، قبل الزواج كنا خطوبة، صارت أطلبهم فلوس، يعني عندي هاي أصوات، بس اسمعوا بس اسمعوا اسمعوا. اقدر عليه والله، كل شهر اخلي عبد الله يجي وانطيك الدين. اسمع. الى ان يخلص. اسمع، هاي فلوس صوت امه، تمام، وعندي اصوات هواية، وحالفت لا انا اوفيك وبنيتي، واذا ما انطيت تسوي علي نصك وكومه عندي. من عافوني خطبني وعافني، عند دريت بيها مال نصب، رحت اشتكيت، من اشتكيت اجى الاب توسل وجا كل شو، الاب يهدد بيه لين عود هو عميد، لين هو عميد، الاب يهدد بيه. انا سويت رحت، المهم قالوا لي نتزوج، الزواج كله الان هذا الزواج، والله هذا عقد الزواج، العقد الزواج ثاني رادوه بس على مود اتنازل، باعوا هذا عقد الزواج والنبي محمد هذا عقد الزواج، تمام. فسويت اني وراه عافني، بقى يمي كم يوم يجي، حتى المواليد طلع والله العظيم مو نفس المواليد، انصدمت بس بيوم العرس، وراه ظلوا يهددون بي. انا رحت قلت لهم انا وياكم من المحاكم، تدرون بي انا يوميا اقول لهم انا وياكم من المحاكم، ناشدت بعبد العزيز، ناشدت عزيز ناصر، ناشدت عليه، ما خليت، تمام. قاموا يهددوني، الاب شي يقول لي والله لا ضيعك، عود لين هو عميد، الاب اسمه صلاح الدين سرحان، تمام، عميد صلاح الدين سرحان. انا سويت.